السلام عليكم عزيزاتي المشاهدات، مرحبا بكم معايا من جديد على قناة حياة النفوس. اليوم ان شاء الله بغينا نقدموا واحد الكيكه كتجي راقيه وزوينه. نقدموها هكذا في شي عراضه ولا في المناسبات ولا حتى هكا لوليداتنا. هاد الكيكه كتكون بالفلون ديال الشوكولات وبلا صوص ديال الشوكولا، وكنقدموها في المول العجيب. لهاد الكيك هذا غادي نحتاجو 3 ديال البيضات، كأس ديال الحليب من الحجم الصغير، كاس ديال الزيت من الحجم الصغير، كذلك كاس ديال السكر. نحتاجو هنايا هاد لاصوص شوكولا. المهم غادي تلقاوني مشاركاها معكم في لا غوسيت ديال البانكيك. عندنا كذلك 2 معالق ديال الكاكاو، عندنا واحد الكيس ديال الفلون ديال الشوكولات، شي شويه ديال القهوه سريعه الذوبان، ملعقه هكذا صغيره، 2 أكياس من الخميره الحلويه ديال الحلويات، وعندنا دقيق. غادي نقول لكم شحال غادي نديرو فيها ديال الدقيق. نبداو على بركه الله. غادي ناخذوا الكاس ديال المولينكس، غادي نديرو فيه 3 ديال البيضات، راه فيهم واحد القبيصه ديال الملحه، مع الكاس ديال السكر. نخلطوهم مزيان حتى يبيض معنا الخليط. ديك الساعه ندير فيه المقادير الاخرى. كنضيفوا الكاس ديال الزيت، الكاس ديال الحليب، هاد لاصوص وشوكولا. المهم اللي ما بغاش يدير لاصوص وشوكولا يقدر يدير كاس حك من الحجم الصغير ديال يوغورت او شوكولا. المهم انا الاذواق كتختلف. حنا غادي نديروها نقدموا هاد لا غوسيت على اساس غادي نملؤوا ديك الحفره ديال المول العجيب بالشوكولات. كاين اللي كيبغي يديرها بلا كريم فريش، كاين اللي كيبغي يديرها بصوص كراميل. ليسونسيال حنا غنقدموا هادي، وديك الساعه الاختيار يبقى لكم. غنضيفوا هاد الكيس ديال الفلون، جوج معالق صغار ديال الكاكاو، كاكاو الاسود، نقول كاكاو المر، واحد المعلقه ديال القهوه سريعه الذوبان. انا كتعجبني القهوه دونك اختاريت انني نديرها. صافي دابا غادي نحركو الكل في الميكسور ونتلاقاو باش نقدموا بقيه الوصفه. بعد ما ميكسينا كلشي العناصر في الخلاط، دابا غادي نضيفو الدقيق. واخا كيكون نوع ممتاز دائما نفضلوا اننا نغربلوه. غادي ندير كاس بحال اللي درت الكاس اللي عبرت به دجا، نزيدو الكاس الثاني، حنا ضفنا هنايا 2 كيسان من هذوك كما قلت لكم اللي عبرنا بهم ديال الدقيق. غنحسوا بالخليط شي شويه خفيف. غادي نضيفو الكاس الثالث مع 2 أكياس من الخميره ديال الحلويات. غادي نستمروا بالتحريك بحال هكذا. المهم راه حنا درنا 3 ديال الكؤوس من هذوك اللي عبرنا بهم المقادير الاخرى، كيسين ديال الخميره. نحركوا مزيان العناصر باش نفرغوها في المول. العجين ديالنا ها هو كيكون بهذا القوام هذا. ها هو المول ديال الكيك العجيب. ها هو عندنا، راح ندهناه بالزبده ورشيناه بالدقيق. وهنايا في هذا لو فيد هذا كنديروا اي حاجه من اختيارنا، يا اما قرقاع هكذا مهرمش غير في هذا لو ترو هذا هنا، يا اما لوز. انا هنايا درت الكوك، توفر عندي الكوك، دابا درت الكوك. دونك دابا غادي نفرغوا العجين، وفي هذا الاثناء راه الفرن ديالنا كيسخن على درجه 150 درجه، وغادي ندخلوا الكيكه باش طيب، ونتلاقاو من بعد باش نكملوا البقيه ديال الوصفه. بعد ما حضرت معنا الكيكه ديالنا، حنا قلبناها، كتجينا هذا الحفره هكذا في الوسط، وهذا كما كتشوفوا معايا الكوك كما قلت لكم في الاول اللي كنا رشيناه في القاع ديال المول. دابا غادي نحضروا لاصوص، عاد نرجعوا باش نسخيوها. نديروا لاصوص. المهم انا اختاريت معكم اليوم هذا لا كريم باتيسير بنكهه الشوكولاته، كاين نكهه الحامض ولا الكراميل. غنديروا واحد 2 ديال المعالق من هذا المستحضر هذا، ولا بانت لنا انها خفيفه شويه ديك الساعه غادي نضيفوا واحد
معالق ولا نديرو 2 معالق ديال السكر، حيت هذه ما كتكونش نخلط معها السكر. ونضيفو معها كاس كبير ديال الحليب ونشعلو عليهم نشعلو عليهم ونخليوهم على نار هادئه حتى يوصلوا لدرجه الغليان. كنحركوها شي شويه هكذا وكنخليوها على نار هادئه ونمشيو باش نسقيو الكيك ديالنا. انا هنايا حضرت شي شويه ديال القهوه سريعه الذوبان مع شويه ديال السكر. كنسقيو باي حاجه متوفره عندنا، يا ليمون يا حليب عادي هكذاك بارد. انا فضلت انني ندير نكهه ديال القهوه حيت ديجا درنا القهوه في سريعه الذوبان. دونك نسقيو هكذا الكيك ديالنا من جميع الجوانب تيتشرب لنا مزيان. اون اتوندون توجد معنا لا كريم، ديك الساعه نكملوا التزيين. المستحضر ديال الشوكولا ها هو كيكون بهذا القوام كيختر. دونك نكبوه في داك الحفره ما حدو كيكون سخون. حنا كبينا داك الخليط نسبحوه شي شويه هكذا صافي، ونزيدو شي حاجه هكذا باش نزينو بها. انا هنايا عندي، المهم قبل ما غادي ندير هاد لي بيبيت دو شوكولا عندي شي شويه ديال الكركاع. انا غادي نغش ندير غير هكذا باش يلصق ليا الكركاع هنا في هاد الجوانب. دابا غادي نضيف هذا لي بيبيت دو شوكولا. المهم بغينا نديرو فيرميسيل وشوكولا نديرو اي حاجه، المهم داك التزيين الاخير كيبقى يرجع لكم عزيزتي المشاهدات. حاجه اللي كتاتيري شي شويه الدراري باش ياخذوا الحلويات ديال الدار، حيت كيبغيو غير داكشي ديال برا والسقاطه. اختاريت انني ندير هذا الحلويات ديال الMMS هكذا عشوائيا. بنتي ما الصغيره ما كتبغيش تاكل الكيك بزاف، ولكن الا شافت هادو هذاك هو الكيك عندها. كيكه ديال بول العجيب بالشوكولا ها هي حاضره. المهم كتجي زوينه ولذيذه وراقيه اننا زعما نديروا عليها شي كليسه ديال القهوه سورتو. ما نقول لكم الشاي، انا نقول لكم القهوه سورتو. ونتمنى انكم تكونوا كتار، وكنرحب بالجديدات وشكرا على تفاعلكم. المهم نتمنى انكم تحضروها وما تنساوش انكم تفعلوا الجرس باش تبارطاجيو لا فيديو ويوصلكم كل جديد وبصحه وراحه.